أي وأتت رواية أخرى أن تأتي الرايات السود من قبل المشرق والرايات الصفر من قبل المغرب فيلتقون في سرة الشام فعند ذلك البلاء العظيم. أتت الرايات السود من المشرق وهي تنظيم القاعدة، وأتى الرايات الصفر وهي حزب الله، وهذا من لبنان وهذا من أفغانستان، والتقوا في وسط سوريا. حتى قال في كتاب كنز العمال فيلتقون في سرة الشام، قال وسرة الشام دمشق. دمشق العاصمة بالفعل، تكلم على العاصمة. قال فيلتقون فعند ذلك البلاء العظيم. وفي رواية فويل لأهل الشام من الجيش الهازم وويل لأهل الشام من الجيش المهزوم. يعني البلاء كله على الشعب، البلاء كله يقع على الشعب. تمام؟ طيب هذه بعض الروايات التي تتكلم عن الشام في وقت خروج المهدي، وهي ليست كلها وإنما هذه بعض يعني الإجماليات. نأخذ بعض ما يقع في العراق. حادثة شنق صدام حسين مذكورة في الآثار النبوية. يقول عن أبي هريرة رضي الله عنه قال يقتل خليفة العراق، يقتل خليفة العراق. وأتت في رواية أخرى في الأخبار وبين يدي المهدي يكون في العراق شنق وفي مصر شنق، يكون في العراق شنق وفي مصر شنق. قال يقتل خليفة العراق فيخرج عليهم رجل مربوع القامة كث اللحية أسود الشعر براق الثنايا فويل لأهل العراق من أشياعه المراق. هذه تحقيق الألباني. تحقيق مهيب البوريني فويل لأهل العراق من أتباعه المراق، يعني عند الألباني أشياعه، يعني عند مهيب البوريني أتباعه. طيب ثم يخرج المهدي منا أهل البيت فيملأها قسطا وعدلا كما ملأ ظلما وجورا. معناه ماذا؟ أنه قبل ما يخرج المهدي بين يدي المهدي، ذكر في الرواية الأخرى بين يدي المهدي، يعني قبل ما يخرج بفترة سيكون في العراق أن حاكم العراق خليفة العراق يعني حاكم العراق يقتل شنقا، وفي مصر شنقا. فهل سيشنق مرسي؟ الله أعلم، أو غيره. لنأتت في بعض الألفاظ قال وأن يقتل أهل مصر كبيرهم، في رواية أميرهم. هل سيكون أو غيره؟ الله أعلم. طيب قال بعده قال يخرج عليهم رجل مربوع القامة. مربوع القامة يعني جسمه وسط مستعرض الكتفين كمان. قال يخرج عليهم رجل مربوع القامة كث اللحية يعني معه لحية براق الثنايا يعني تلمع ثنايا أسود الشعر فويل لأهل العراق من أشياعه المراق أو أتباعه المراق. هذا الرجل تقريبا تنطبق هذه الصفات على مقتدى الصدر. مقتدى الصدر. وخرجوا معه فيلق بدر كتائب المهدي وجيش المهدي كتائب الموت. وهذه القوى أذاقت أهل العراق الويلات أول ما خرجت بعد قتل صدام حسين. قال فيا ويلكم من أشياعه، حتى اللفظ شيعة من أشياعه، والرواية الأخرى أتباعه المراق. قال ثم يخرج المهدي منا أهل البيت، يعني استمر الحال كذا حتى يخرج المهدي عليه السلام. طيب ننتقل إلى مصر. هناك أيضا في أحداث في العراق نتجاوزها تجاوزا للوقت. في مصر قال سفياني مصر جبار قصير فيغلب الأبقع على ملكه ويقتل ويخرب مصرا، فإذا سمع بالعائد في البيت أرسل إليه جيشا فيأتي المدينة فيخربها وهو الذي يخسف بجيشه في البيداء. ما معناه؟ يعني قبل ما يخرج المهدي عليه السلام سيكون في مصر حالة انقلاب. في مصر سيكون حالة انقلاب، سيكون معك رجل جبار قصير وآخر معه مبقع. هذا الجبار القصير ينقلب على هذا الأبقع. قال يغلب، في الرواية الحديثة ينقلب. في الزمن الأول يغلب الأبقع على ملكه يعني انقلاب. تمام. وأتى السيسي وهو قصير وانقلب على محمد مرسي. محمد مرسي مصاب بالبرص في قدميه، وهذه المصادر موثوقة فيما بين اتصال وكذا، مصاب بالبرص في قدميه مبقع، وهذا قصير. فيغلب الأبقع على ملكه ويقتل
ويخرب مصرا، يعني يحصل منه قتل. تعرفون أحداث رابعة العدوية ما حصل فيها من القتل والأمور هذا. ويخرب مصرا، من بعد مصر تخرب. شوف إلى يوم هذا سيناء تدمير، وداخل القاهرة وقتل وفوضى. ويخرب مصرا. فإذا سمع بالعائد في البيت، فإذا سمع بالعائد في البيت، شوف سماعا، ما قال فإذا علم، لأنه لو قال علم لعلم على أنه هو نفسه رئيس البيت، سيكون حاكم على البيت، لكن فيها دلالة أنه مش هو حاكم على البيت، هو منفصل عنها، يأتيه السماع بس يأتيه الخبر. فإذا سمع بالعائد بالبيت، والعائد هو المهدي عليه السلام، المهدي عليه السلام. فإذا سمع بالعائد في البيت أرسل إليه جيشا، يعني معناه. وإذا أتينا في أحاديث الخسف، أحاديث الخسف التي ذكرت عندي، حديث ذكر أنه يأتي من الشام الجيش، وحديث ذكر أنه يأتي من جهة المشرق، وحديث هنا يأتي من جهة مصر. فمعناه على أنه جيش تحالفي يتحالف، يعني معنا ناس يأتون من الشام وناس من مصر وناس من المشرق، ويتحالفون يكونون جيش موحد، ويأتون إلى جهة المهدي عليه السلام. العائد هو المهدي عليه السلام الذي يعود عائد بالبيت أو يعود بالحرم، وهو المهدي عليه السلام. فهذا لما يسمع يرسل معهم جيش أيضا، ويأتي المدينة فيخرب المدينة، كمثل ما خرب مصر، كمثل ما خرب مصر يخرب أيضا المدينة. ثم يتجه الجيش إلى مكة، في الطريق يخسف به، في الطريق يخسف به. الآن نصف الحديث هذا قد حصل، إلى مرحلة الانقلاب وإخراج مصر والقتل قد حصل. باقي لنا قضية العائد، يعني كأن يقول لك على أن المهدي سيخرج، هذا الرجل ما يزال موجود، والأحداث على هذه الشاكلة. تمام؟ طيب ننتقل الآن إلى اليمن. في اليمن تقع 4 أحداث، في اليمن سيقع 4 أحداث أو 5 أحداث. الحدث الأول حدث الترحيل، حدث الترحيل، أن اليمانيون يرحلون من داخل الجزيرة العربية إلى اليمن، هذا الحدث الأول. الحدث الثاني على أنه يبقى بعض اليمانيون هناك يتعرضون لضغوطات. الحدث الثالث على أنهم بعد الترحيل اليمنيون يعيشون فترة أحزاب وانتخابات. الحدث الرابع على أنه يكون على أهل اليمن رجل يقال له منصور، رجل يقال له منصور. الحدث الخامس على أنه يحصل قتال بين أهل اليمن وبين أهل الحجاز. هذه 5 أحداث. نبدأ من الأول. يقول عن عبد الله بن عمرو بن العاص: وجلس في مسجد دمشق وحوله أهل اليمن، ليس حوله أحد غيرهم، فقال: كيف بكم يا أهل اليمن إذا أخرجناكم من الشام إلى أطراف يمنكم واستأثرنا بها عليكم؟ قالوا: وكائن ذلك يا أبا عبد الرحمن؟ قال: نعم ورب الكعبة. فسكت اليمانيون، فقال: ما لكم لا تكلمون؟ قالوا: أفنحن فيه أظلم أم أنتم؟ قال: بل نحن أظلم. فقال اليمانيون: إذن فسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. قال: أما لو أدركت ذلك الزمان لكنت مع أهل اليمن ولخرجت معهم وإن لهم الغلبة، وإن لهم الغلبة. طيب، هنا يتكلم عن مرحلة أن يعني العدنانيين، لأنه عبد الله بن عمرو بن العاص قرشي، وقريش تعود إلى عدنان، واليمانيون يرجعون إلى قحطان، فمعنى أن العدنانيون سيرحلون القحطانيون، سيرحلون القحطانيون، واليمنيون سيكونون حينها مظلومين. قال: نحن فعلنا شيء يستحق ذلك؟ قال: لا. قال: سيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. أتت في الرواية الأخرى توضح أدق من هذا، قال: يلي المهدي، وهنا المهدي يعني رجل صالح وليس المهدي الأكبر، لأنه سيأتي ذكر المهدي بعده. يلي المهدي فيعدل ثم يموت، ثم يلي من أهل بيته من يعدل، ثم يلي من يجور ويسيء، حتى ينتهي إلى رجل منهم فيجلي اليمن إلى اليمن، فيجلي اليمن إلى اليمن، ثم يلي بعده أخوه، في روايات أخوه عبد الله، ثم يسيرون إليه فيقاتلونهم،
ويولون عليهم رجلا من قريش يقال له محمد وهو المهدي، على يد ذلك اليماني تكون الملاحم وتفتح القسطنطينية ويخرج الدجال وينزل عيسى عليه السلام. معنى هذا على أنه سيكون هناك أسرة تحكم، وذكرها ناس يعدلون ناس يجورون حتى ينتهي إلى رجل منهم، يعني أسرة واحدة يتداول فيها الحكم. هذه الأسرة أكبر علامة فيها أنها ترحل اليمنيين إلى اليمن. فإذا استقرأنا التاريخ من أوله إلى يومنا هذا لا نجد أن اليمنيون ترحلوا في فترة من الزمن غير في الفترة السعودية اليوم، ورحلوا في أزمة الخليج ما يقرب يعني من 1.5 مليون يمني. كم 300,000 ودحين أيوه هي تتابع. كم كان يعني السنة الماضية؟ هي بدأت من أزمة الخليج إلى يومنا هذا وهذه تتتابع. طيب أول رجل فيهم أقام لهم ملكا وهو عبد العزيز بن محمد بن سعود الكبير، الذي كان في عام 1115 في عهد محمد بن عبد الوهاب وليس عبد العزيز بن عبد الرحمن. هذا أول قبل 300 سنة. هذا هو أول من أقام لهم ملكا، وكان رجلا عادلا وشهد له العلماء وكتبوا عنه في التاريخ، حتى لقبه بعض العلماء بمهدي زمانه كمثل ابن الجناد والغنيم ورضا كحالة وغيرهم، لقبوه بمهدي زمانه. ثم مات، تولى من أهل بيته أناس يعدلون، وتولى من جار وساء، وتداول الحكم فيما بينهم. قال حتى غائية إلى أن يصل الحكم إلى رجل منهم يعني من نفس الأسرة، فيجلي اليمن إلى اليمن، فيجلي اليمن إلى اليمن، يعني يرحل اليمنيون بأعداد كبيرة إلى اليمن. وهذا استغراق، الاستغراق في اللفظة استغرق، فيجلي اليمن هي الجنس اليمني إلى اليمن. تمام. قال بعده يلي بعده أخوه عبد الله، تولى بالفعل بعد فهد عبد الله. قال من بعده من بعد عبد الله ثم يسيرون إليهم فيقاتلونهم، يعني يحصل قتال بينهم وبين اليمنيون، وهذا هو الذي حاصل في يومنا هذا. بعدها قال ثم يولون عليهم رجلا من قريش يقال له محمد وهو المهدي، يعني المهدي يخرج بعد هذه الحرب مباشرة. إذا نحن في خارطة الطريق لما نأتي مرسومة من قديم الزمان، مرسومة. نحن الآن على أحداث خروج المهدي، ولهذا يعني المرحلة التي نعيش فيها اليوم هي مرحلة يعني فقط انتقالية من مرحلة الحكم الجبري إلى مرحلة الخلافة الراشدة. هذه الفترة التي نعيشها مرحلة انتقالية، ولهذا سماها الرسول صلى الله عليه وسلم قال ثم يكون جبرية ثم تكون خلافة راشدة، هذه كمرحلية، ثم تكون جبرية ثم تكون جائزة، جائزة يعني من الجواز يعني انتقالية، ثم تكون جبرية ثم تكادمون عليها تكادم الحمير، يعني تصطرعون على الحكم في الفترة الانتقالية مثل الحمير لما يصطرعون، ثم تكون جبرية ثم تكون طواغيت، يعني عاد فترة الجبري أرحم لنا من فترة الطواغيت اللي يأتي من بعد عاد أجبر وأشد وأدهى وأمر. ولهذا حتى اليوم شوف الناس يتكلمون على ألسنتهم كذا، يقول الله رضي الله على أيام عفاش، عاد أحسن من هذه الأيام. صح هي جبرية، لكن هذه المرحلة أتت أشد من الأولى، يعني عاد هذه يعني لا بأس. تمام. ثم تكون جبرية ثم تكون عبثيا، عبثيا يعني فوضى. بعد الحكم الجبري سيكون مرحلة فوضى، وهي المرحلة الانتقالية، نعم ما تطول لكن فوضى. فوضى، شوف قطع كهرباء، قطع ديزل، قطع بترول، قتل أنفس. تمام. ما بش استقرار لا في المعيشة ولا في الحياة، وواحد يكون في جهة وأبنائه في جهة ثانية، فوضى. بيته في جهة وسيارته في جهة وعمله في جهة، فوضى. ثم يكون عبثيا قال. لكن لن تطول هذه المرحلة، هي مرحلة قصيرة جدا لننتقل إلى المرحلة الجديدة وهي مرحلة الخلافة الراشدة بقيادة الإمام المهدي. هذا مرحلة الترحيل. المرحلة الثانية وهي مرحلة بما تسمى يعني الضغوطات التي يتعرض عليها المهاجرين، ذكرت في الألفاظ بالطبع الأحاديث تخاطبهم بالمهاجرين، وهو في الأصل نحن نخاطبهم باسم المغتربين. فبينما هم كذلك إذ بقي بعض المهاجرين يعني غيرهم من المهاجرين إذ يقولون أين تتركون أرضكم ومهاجركم ومقابر موتاكم، يعني هذه الأرض أنتم هاجرتم إليها
وسكنتم بها، وهذه محلاتكم وبيوتكم وتجاراتكم، وهذه مقابر موتاكم من آبائكم وأمهاتكم وإخوانكم، فإلى أين يعني إلى أين ستخرجون، إلى أين سيخرجوكم؟ اللفظ يدلك على أنهم يتعرضون لضغوطات يريدون يخرجون وهم متحسرين، إلى أين نذهب؟ قال فبينما هم كذلك إذ سمعوا منادي ينادي من السماء باسم المهدي، يعني أن المهدي قد خرج، يعني معناه أن القنوات تنقل خبر مخرج المهدي فينتهي عليهم هذا الضغط الذي يعيشون فيه.